السلام عليكم. اليوم غادي نحضر معكم بريوات ساهلين واقتصاديين. ماشي بالضرورة يكون عندنا بزاف نتاع المكونات باش نديرو بريوات ولا نديرو سيجار. الانسان دائما يقضي بداكشي تيكون عنده في الثلاجة. بسم الله. غادي نحتاجو جوج خزويات اللي حكيناهم في الحكاكه، جوج قريعات حكيناهم كذلك في الحكاكه، عندي 4 نتاع البصلات حريف، 3 دريسات تاع الثومه حكيتهم حتى هما في الحكاكه، وشوية ديال الصدر نتاع الدجاج قطعته طريفات. غادي نزيد التوابل، معلقه صغيرة ديال البزار، معلقه صغيرة ديال سكينجبير، نص معلقه صغيرة نتاع الخرقوم البلدي، شوية ديال الملحة، وعندي هنا صوص صوجا. صافي غادي نخلط كاع، وشوية نتاع الزيت البلدية، وغادي نخلط كاع المكونات اللي عندي حتى يتشحروا مزيان على نار متوسطه. وغادي نزيد عليهم واحد جوج فرماجات الا كاينين عندكم، ما كاينينش ماشي مشكل. وغادي نزيد الشعرية الصينية اللي كبيت عليها المطايب وخليتها صافي وقطعتها بالمقص. غادي نزيد الشعرية على هذا الخليط كيف ما كتشوفوا. وغادي نجيب الورقة. بالنسبة للورقه شريت نص كيلو نتاع الورقة، عطاتني كمية كثيرة. غادي نقطعوا كل ورقة على جوج، الجهة الحرشه كتكون الفوق والجهة الملسه كتكون لتحت. صافي غادي تشوفوا كما كتشوفوا في الفيديو، عمرت البريوات ودهنتهم بشوية نتاع الزيت والتحميره ودخلتهم للفران. رمضان كريم، الله يدخلو عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله.